ديال واحد البرقيه ديال سيدنا ما كانش كنتسناو بحال هكا. الحمد لله شكرا ليه بزاف. كنهديو هذه الميداليه هذه لسيدنا نصر الله. كنت باغي نجيب الميداليه دور ما كتبش رغم الظروف اللي كانوا عندي شويه صعبه. كنوعدكم ان شاء الله نقول كلمه ديال الجنه قدام ان شاء الله. الشعور ديالي الحمد لله فرحان بزاف، والفرحه الكبيره هي بهذه الرساله الملكيه اللي الحمد لله شرف لنا. وبالنسبه لي انا هذه الميداليه الرابعه والتهنئه الرابعه، يعني هذا الشيء راه ماشي سهل، واحد الانجاز اللي في التاريخ والحمد لله. وكنشكر كل من تبعنا وشكون اللي سهر على التدريب ديالنا والادارات التقنيه والطبيه والجامعه الملكيه ايضا والوزاره الوصيه، لان صراحه كان هذا العام واحد الاستعداد مختلف على باقي السنوات، ونتمنوا يكون النتائج احسن ان شاء الله واستعداد اكثر ان شاء الله في الاعوام القادمه. الحمد لله كنبغي نشكر جلاله الملك محمد السادس على هذا برقية التهنئه اللي حفزاتنا بزاف، وكانت عندنا اغلى من الفوز اللي فزنا به. وهذا كيشرفنا كرياضيين ناخذوا هذه الاهتمامات، والحمد لله كيشرفنا نزيدوا القدام ونخدموا اكثر ونهزوا الرايه ديال البلاد عاليا في الاستحقاقات القديمه. وكان الفوز ديالي وديال الاصدقاء ديالي فوز كبير، وجينا مشينا بوفد صغير وجبنا اكبر عدد ديال لي ميداي الحمد لله. وكنبغي نشكر الجامعه الملكيه، الاشخاص في وضعيه اعاقه، وجمعيه ادماج، ومركز بورغون. وكنبغي نشكر جلاله الملك محمد السادس على برقيه التهنئه. وكنبغي نشكر وزاره الشباب والرياضه ايضا اللي كانت واقفه معنا في التحضيرات الالعاب البارا اولمبيه خلال المده كامله، وكانوا كيسهروا حتى هما ايضا على الراحه ديالنا. وكنبغي نشكر المغاربه كاملين على الدعم ديالهم. وسيدي تنطلبوا لهم السعاده سيدي، ومبروك علينا جميعا من القديم ان شاء الله، ماشي من هاد اليوم، من القديمه غير من 2014. الحمد لله فرحه وكل شيء الحمد لله، كلشي الحمد لله. ولدي هادي ماشي الحصه الاولى، راه مرارا وتكرارا تبارك الله. كي كتحس اي ام كتحس واحد الاحساس عجيب، كتشوف ولدك هز رايه المغرب ومفتخر بالدوله ديالو، مفتخر بالملك ديالو. الحمد لله، والله ينصرو وينصر كل من هو مسلم، الله يعطيهم صحيحتهم، الله يعاونهم هما واللي مساندهم واللي واقف معاهم. والملك الله ينصرو حتى هو اللي عاطيهم هذه الجمعيه، راه حاله زعما لا يرثى لها مساكن. ولكن الحمد لله، الحمد لله من اللي لقينا الدعم ديال سيدنا ونساند وليداتنا ولعبوا حتى هما صرفوا البلاد وهزوا رايه المغرب. الحمد لله، الله يرضي عليهم، الله ينصرهم.